نلعب احنا كمان. كيف بيحكوا احنا دايما نخرب الالعاب، احنا ما بنخرب الالعاب. ابو الطيب، شو رايك نروح نخرب عليهم اللعبة؟ انا اللي بخرب. جاهز؟ يلا. بدي العب، نلعب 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 نلعب. امبارح لعبناك معنا وخربت لنا اللعبة. مش انا خربت اللعبة، هو لحاله الطابة طلعت فوق. لا انت خربت لنا اللعبة، ممنوع تلعب. بدي العب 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 العب. اذا ما بدكم تلعبونا بنخرب اللعبة. خرب اللعبة، ما بدنا نلعب. بدنا نلعب. ما بدنا نلعب. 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 يلا هي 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 هي. يا عو ليش هيك دايما ما حدا برضى يلعبنا معهم؟ عشان امبارح خربنا اللعبة. طب ما كان قصدنا نخرب اللعبة. طارت لحالها. طب شو بدنا نعمل عشان يلعبونا معهم؟ نروح نحكي لهم اسف؟ يلا تعال. ما بدنا نلعبها. احنا اسفين خلاص، ما راح نخرب، وعد وعد ما نخرب اللعبة هالمرة. آخر مرة قلت لنا اسفين ووعدنا. خلص وعد وعد، آخر مرة إذا بنخرب اللعبة ما تلعبونا معكم. ما بدنا نلعبكم. من ما بدكم تلعبونا؟ آخر حكي. طب احنا اسفين. ليش بتعمل علي هيك؟ إيه جوجو احكي لها تلعبنا معها. لا. حماد احكي لها تلعبنا معها. لا لا طيب. طب احكي لها يلا. يلا. لا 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 ممنوع. لا ممنوع ممنوع. ليش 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 قاعدين بيلعبوا بدوننا؟ كل مرة بيلعبوا بدوننا وما بيلعبونا معهم. عمو طيب عشان امبارح خربنا عليهم اللعبة، شو رايك نروح نصير أصدقاء معهم؟ يعني برضو يلعبونا؟ يعني لازم نكون أصدقاء. يلا. أصدقائي أصدقائي الحلوين، هو تا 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 إياه صدقين بعليا رن رن يا جرس، تحول وانت مع الفارس، والفارس كان كبير وكان صاحبه أمير. لا ها؟ ليش؟ احنا ما بدنا نلعب معك لانك امبارح خربت علينا اللعبة. مع انا اتفقت انا وعوعو انه هاي المرة ما نخرب العاب ونضلنا معكم نلعب وشطورين وما نخرب العابكم. طيب شو بدنا نلعب؟ لعبة الفقاعات. يلا يلا يلا. اجاكم عمو الطيب، طيب طيب طيب، من بيحب عمو الطيب، طيب طيب طيب، المبسوط يلا يقول من حبك يا عمو الطيب. لمشاهدة جديد عمو الطيب تعالوا معنا على اليوتيوب، اضغطوا subscribe لتشاهدوا المزيد.